السلام عليكم التلاميذ والتلميذات، كنتمنى انه تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي الثانيه من هذا الدرس ديال لي غروندور فيزيك ليي على لا كونتيتي دو ماتيير. كما قلنا بلي هذا الدرس غنقسموه على جوج. بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوا لا بارتي الاولى راه غادي نلقاوها في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. داكوغ، دونك غنلوح لكم لو ليان في صندوق الوصف، تفرجوا في لا بارتي الاولى ومن بعد اجيو وكملوا معنا هاد لا بارتي الثانيه. داكوغ. الوغ بالنسبة لا بارتي الأولى درنا فيها لا كونتيتي دو ماتيير دان سوليد و دان ليكيد. دابا غنشوفو لا كونتيتي دو ماتيير دان غاز. نبداو أول حاجة لو فوليوم مولير، ديجا شفناه. لو فوليوم مولير كنعرفوه هو VM et le volume occupé par une mole de gaz dans les conditions normales. هو الحجم اللي كيشغلو واحد المول. داكوغ. dans les conditions normales في واحد الشروط ديال درجة الحرارة، la température et la pression. D'accord. Son unité ديال le volume molaire، l'unité ديالتو هي litre par mol. D'accord. علاش مول؟ حيتاش مولار والفوليم راه كيكون باللتر. هاد لي كونديسيون اللي هضرنا عليهم كاينين جوج. Dans les conditions normales de température et de pression, la température إلا كانت كتساوي 0 degré C، pression en atmosphère، راه le volume molaire كيساوي 22,4 litres par mol. Dans les conditions standards de température et de pression، θ كتساوي 20 degré C، pression en atmosphère، هاد ستوندار غادي كنرمزو ليها بزيرو، دونك كيساوي 24 litres par mol. داكوغ. بعض الخطرات في لي زيكزيرسيس ما كيعطيكش في ام اولا في زيرو، ولكن كتعرفها انت انطلاقا من لا طومبيراتور. داكوغ. الوغ الا عطاك في ليكزيرسيس باللي لي كونديسيون اللي كنشتغلوا فيهم هما تيتا كتساوي 0 دوغري ولا بريسيون كتساوي ان اتموسفير، دونك اوتوماتيكمون هنا غادي تفكر مزيان وغتقول باللي لو فوليوم مولير كيساوي 22,4. الا جاب الله عطاك في التمرين 20 دوغري سي ولا بريسيون ان اتموسفير، دونك غتعرف بلي لو فوليوم مولير كيساوي 24. راه بجوجهم لي فوليوم مولير. داكوغ. راه بجوجهم، غير هو الا كنا خدامين في لي كونديسيون نورمال كنديرو في ام باش ما نخلطوش بين نورمال و ستوندار. ستوندار كنديرو ليه هنا زيرو. داكوغ. نمشيو دابا la relation entre la quantité de matière d'un gaz et le volume molaire. Alors, شنو هي la relation اللي كتجمع ما بين la quantité de matière و le volume molaire؟ دونك ديجا شفنا العام اللي فات اللي هي le nombre de moles est égal le volume على le volume molaire. Alors N هي la quantité de matière du gaz en mol. D'accord. بالنسبة ل V هي le volume du gaz en litres. وبالنسبة ل VM بحال شفناها، pardon، VM هي le volume molaire en litres par mol. داكوغ. دونك هادشي كامل ديجا شفناه في العام اللي فات. ندوزو دابا لا تروازيام بارتي، لا لوا دو بويل ماريوت. دونك هاد بويل و ماريوت راه لي فيزيسيان وداروا واحد ليكسبيريونس. داكوغ. ومن هذيك ليكسبيريونس داروا واحد لا لوا ديالهم. دونك شنو داروا؟ قالك بور اون سيغتان كونتيتي دو غاز à température constante. دونك فاش بغاو يديروا داك ليكسبيريونس، داكوغ، خدموا في لا température constante، يعني درجة الحرارة اللي خدموا فيها يعني ثابتة ما كتبدلش. لقاو بلي لو برودوي دو لا بريسيون P par le volume V occupé par le gaz est constante. C'est-à-dire P fois V est égal à constante. Donc اشنو داروا؟ الوغ داروا واحد لو طابلو. داكوغ.
خداو واحد لو طابلو، ومن هاد لو طابلو هذا داروا هنا لو فوليم تاع الغاز بيان سور ياك، ولا بريسيون. داكوغ، وبداو كيحسبوا. دونك شنو تيديروا؟ كيبدلوا الحجم. دونك كيبدلوا الفوليم ديال هذاك الغاز. داكوغ، كيبدلوا الفوليم ديال الغاز. مثلا الفوليم تاع الغاز هنا مثلا 23، كيشوفوا شحال عطاهم في الضغط، حيتاش باش ما كيتبدل له فوليم الضغط حتى هو كيتبدل. داكوغ، دونك وبداو كينوطيو هنايا. دونك كيبدلوا لو فوليم وكيعطيو لا فالور تاع لا بريسيون، كيبدلوا لو فوليم لا فالور تاع لا بريسيون ايتترا. داكوغ، من بعد ملي سالاو زادوا واحد الخانه اخرى. داكوغ، هاد الخانه هادي اللي زادوا داروا فيها بي فوا في. دونك بي فوا في اشنو وقع لهم ملي بداو كيحسبوا بي فوا في؟ كيديروا لا فالور هنا بي فوا في، كيكتبوا لا فالور ايتترا. لقاو بلي هاد لي فالور اللي كاينين هنا كونستانت. داكوغ، دونك داكشي علاش هنايا لا لوا دو بويل ماريوت دونك كيقول لك بلي le produit de la pression P par le volume V occupé par le gaz est constante. P fois V est égal à une constante, sachant que أنه كما قلنا راه خدموا في واحد لا température constante. température pardon constante. d'accord. donc خدموا في واحد درجة الحرارة ما كتبدلش constante ثابتة. d'accord. donc هذا هو la loi de Boyle Mariotte. نمشيو دابا لكاتريامون لا température absolue. donc درجة الحرارة المطلقة. La relation entre la température absolue et la température centésimale. donc شنو هي centésimale؟ هي حرارة درجة الحرارة المئوية. 100 جات من 100. d'accord. centésimale. alors شنو هي la relation ديالت la température absolue et la température centésimale؟ دونك هاد بويل ماريوت لقاو بلي واحد العلاقه. دونك داروا واحد العلاقه ديال تي إتيغال تيتا. بيان سور تيتا كتكون دوغري سي بلس 273. الوغ العلاقه اللي كتجمع ما بين لا température absolue. alors la température absolue هي T. la température absolue هي T. ولا température centésimale هي تيتا. température centésimale بالنسبة لا température absolue كتكون بالكيلفان. دونك كيلفان هو واحد الفيزيسيان، واحد داكور، واحد العالم فيزيائي وعالم كيميائي. شنو دار؟ دونك دار واحد حتى هو واحد التجربه. داكور، كما كنقولوا ستاند على هاد بويل وماريوت. دونك خدا التجربه تاعهم ودار واحد لو شيما، واحد لاكور، واحد المنحنى رسمو، ومن بعد خرج بواحد النتيجه ديالت هاد لا غولاسيون اللي هي لا تمبيراتور تي. شنو غادي دير؟ خاص تزيد ليها، خاص تاخد لا فالور ديالت هذيك لا تمبيراتور سنتيزيمال وتزيد ليها هاد 273. دونك راه ضروري. داكور. دونك دائما الا بيتي لا تمبيراتور ابسولي تكون بالكيلفان، خاص هاد لا تمبيراتور سنتيزيمال تزيد ليها 273. نفترض مثلا عندنا هنايا مثلا 23 دوغري سي. دونك 23 غادي نزيد ليها 273، وداك الشيء اللي غادي نلقى غيكون كاملو باش غيكون بالكيلفان. داكوغ. بالنسبه لهاد لا تمبيراتور سنتيزيمال حنا راه كنعرفوها كتكون بدوغري سيلسيوس. دونك حنا كيلفان كنرمزو ليه بكا. داكوغ، هادي هي لونيتي ديال كيلفان. وبالنسبه تمبيراتور سنتيزيمال راه كتعرفوها هي دوغري سي. داكوغ. دونك هذه هي العلاقه اللي كتجمع ما بين لا تمبيراتور ابسولي تي ولا تمبيراتور سنتيزيمال تيتا.
تي كتكون بالكيلفان، ولا تمبيراتور سنتيزيمال اللي هي تيتا كتكون بدوغري سي. دونك في التمرين بقاو تردوا البال، راه كيعطوكم ديما لا تمبيراتور بدوغري سي، وانت ما خصكش تخدم بها بدوغري سي. داكوغ، خصك تحولها، يعني تزيد لها 273 وداك الشيء اللي خرج كديروه بالكيلفان. حنا غادي نشوفوا علاش ضروري خصنا نحولوها الكيلفان. غنمشيو دابا ندوزو cinquièmement relation d'un gaz parfait. Donc gaz parfait هو غاز كامل. D'accord, parfait, c'est-à-dire كامل. Le gaz parfait est un gaz typique. الغاز الكامل هو غاز نموذجي. D'accord, typique يعني راه نموذجي. Qui suit exactement la loi de Boyle-Mariotte. كيخضع القانون بويل اي ماريوت. داكوغ، دونك ديك القانون اللي شفنا قبيله اللي هو خاص تكون بي فوا في كتساوي كونستونت، ساشون كو انه لا تمبيراتور اي كونستونت. داكوغ، دونك عقلوا على هذاك لا لوا دو بويل ماريوت. Les expériences ont montré que les variables d'état d'un gaz sont liées entre eux par la relation suivante. Donc العلاقة اللي كتجمع ما بين هذوك لي فاريابل ديتا، دونك اللي كيتبدلوا، هي هي بي فوا في est égal ان ار تي. حنا غنشوفوا كل حاجه شنو تتعني. الوغ نبداو اول حاجه بي. Donc P هي la pression du gaz en pascal. D'accord? Donc l'unité ديالتها هي pascal. V هو le volume du gaz en litres. Donc كيكون باللتر. D'accord? Alors هنايا الباسكال B، وهنايا لو فوليم كيكون باللتر. داكوغ. بالنسبة ل N، الوغ N كتعرفوها هي لا كونتيتي دو ماتيير دو غاز، وكنعرفوها كتكون بالمول، دونك اون مول. بالنسبة ل R، داكوغ، او لا نخليو R هي الاخرى، نبداو ب T. T la température absolue du gaz، وقلنا قبيله خاصها تكون باش قلنا لا température absolue خاصها تكون بالكيلفان. داكوغ، داكشي علاش قبيله قلنا خاصنا ضروري فيما يعطونا شي température بدوغري سي خاصنا نزيدو ليها 273، نزيدو لها 273 باش نحولوها الكيلفان. داكوغ. ثم اخيرا R. الوغ R هي واحد لا كونستونت ما كتبدلش، لا كونستونت دي غاز بارفي. sa valeur dans le système international، يعني القيمة ديالها في النظام العالمي. الوغ هي R كتساوي 8 الوغ 314، ولينيتي ديالتها هي جول كيلفان موان 1 مول موان 1. داكوغ، دونك هذه هي لا كونستونت دي غاز بارفي. دونك اغ راهي كونستونت، وهاد لا كونستونت راه كتعطيكم دائما في التمارين. داكوغ، وبقاو تردوا الوحده ديالتها. دونك الوحده تاعها راه كبيره شويه خصكم تعرفوها، جول كيلفان موان 1 مول موان 1. كيلفان هي لونيتي ديال لا تمبيراتور
absolu. Donc هاد l'équation هادي c'est l'équation d'état du gaz parfait. D'accord. هي معادلة حالة الغازات الكاملة. D'accord. Donc هذه هي la relation d'un gaz parfait. Alors غادي ندوزو دابا la dernière partie ديالنا la densité d'un gaz par rapport à l'air. Donc كثافة ديال واحد الغاز بالنسبة للهواء. La densité d'un gaz par rapport à l'air est donc انتوما عرفتوا la densité ديال الغاز ديجا شفتوها la densité D ديال واحد الغاز واحد الغاز كيما كان غاز est égal شنو تيساوي الو كيساوي لا ماس فوليميك ديال هذاك الغاز divisé par la masse volumique ديال l'air ديال الهواء حيتاش قلنا par rapport à l'air. D'accord. ou bien كاينه واحد علاقه اخرى كتعرفوها اللي هي la densité d'un gaz. شنو كتساوي densité d'un gaz alors كتساوي هي M du gaz c'est-à-dire la masse molaire ديال هذاك لو غاز divisé par واحد لا كونستانت واحد الثابته اللي هي 29. داكوغ. بالنسبه لواحد الحاجه خصكم ضروري تعرفوها هنايا سي لا دونسيتي ديال هذاك لو غاز كبر دونك سوبيريور ستريكتومون ا 1 الا كانت لا دونسيتي تاع داك الغاز اللي حسبتيها سواء بهاد العلاقه او لا بهاد العلاقه لقيتي لا دونسيتي ديالته كبر من الواحد هنا لو غاز اي بلو دونس كو لير يعني الغاز اكثر كثافه على الهواء. داكوغ. سينو الا كان لا دونسيتي تاع داك لو غاز اللي حسبتي صغر من الواحد هنايا كتقول بلي لو غاز اي موان دونس كو لير الغاز عفوا كيكون اقل كثافه من الهواء. داكوغ. وانتم كتعرفوا بلي الا كان بلي دونس يعني اكثر كثافه يعني كيكون ثقيل ياك لوغ كيكون ثقيل لوغ. داكوغ. والعكس الا كان يعني غيكون خفيف غيكون في الفوق يعني غيطلع فوق الهواء. الا كان هنا ثقيل لا دونسيتي تاعو كبر من واحد كيكون ثقيل تيكون لتحت ديال الهواء. الا كانت لا دونسيتي تاعو كبيره باردون الا كانت لا دونسيتي تاعو صغيره كيكون فوق الهواء. داكوغ. دونك هذا ما كان بالنسبه لهذا الدرس تاعنا ديال لي غروندور فيزيك ليي على كونتيتي دو ماتير. دونك كما كتشوفوا الحاجه الجديده اللي زدت عليكم هما لا غولاسيون دان غاز بارفي. وداكشي الاخر اللي شفنا راه كله قريناه في ترون كومان العام اللي فات في 5 اني. دونك هذا ما كان بالنسبه لهذا الدرس تاعنا ونتلاقاو ان شاء الله في الدروس الجايه. الله يعاونكم.